بسم الله. قانون. الناس المساكن الله يعاونهم في الخدمة ديالهم الخوت. هذاك معلم اخي، معلم. اخوتي راك بحال هادو هما اللي خارجين على صحاب الماطره، والله هما اللي خارجين علينا، والله هما السبب ديال الحملة. ها انتم كي غادي راه مباشرة معاكم، راه كيفاش حرق الضوء الاحمر وما داير لا casque لا والو، راه مشكلة الخوت، والله مشكلة. الرويضه شحال ما قفلناهم. كلشي ديال الله سبحانه وتعالى. هاكا المرطي 20 درهم. الله يحفظك. نبلاصيو هنا هكاك، سكتوها هوبا، نوقفو على ال piquet ديالو. ها انتم الخوت كما كتشوفوا معنا الموتور ها هو كيفاش داير، راه تبارك الله راه 150 في الماكينة ديالو، والماكينه راه ما كتسخنش، وراه l'injection الخوت. ها شفتوا، ها هي l'injection هنايا الخوت. وبالنسبة للموتور راه كيتيري مزيان، راه ديال الدرويش الخوت. القدام ديالو كيبان بحال قصير، ولكن راه كيناسب الدراري اللي عنده مترو 79 حتى المترو 80. انا راه فيا مترو 79، راه قادني فهمتي في الطول. ها هما كيما كيشتو الموتور كيفاش داير، راه تبارك الله راه كيبان عامر، وحتى في الماكينة ديالو راه كتبان عامرة فيه، ها فهمتي راه مزيانه. بالنسبة راه هي راه 150. بالنسبة لل tableau de bord راه كتجينا هنايا في سميتو، هنا كتكون هنا ال kilométrage، هنايا فيها ديال بالنسبة لل kilométrage هنايا، وفيها حتى les trips. ها انتم total راه ضاربه شي 2595. كاين trip A و trip B فهمتي. وبالنسبة لل consommation ديال l'essence ها هو فين كاين شريطات. راه بالنسبة للشرطة الاولى الخوت راه كضرب وقيلا شي على ما اظن شي 94 كيلومتر، 85 كيلومتر، ما بين 85 حتى 94 كيلومتر عاد كتهبط لك الشرطة الاولى. والشرطة الاولى وقيلا فيها شي، درت لها ديك ال plein ديالها، درت فيها شي 50 درهم، 50 درهم الشرطة الاولى، يعني 50 درهم كتمشي الشرطة الاولى. بالنسبة للشرطة الثانية عاد كتسني راه هي اللي فيها 50 درهم، هي انا كتمشي بواحد 5 يطرو. في سميتو. اش غنقول لكم عاوتاني، فيه عاوتاني فيه en panne، فيه تا هو ال en panne ها هو هنايا كيتلقاو لك، كيطلع 4 signal، فهمتو؟ 4 signal. واحد اللي كيمشي مثلا بالليل ولا شي حاجة ضروري خصو يتلقى هاد 4 signal باش يبان العرض ديال الموتور الواحد اللي غادي يجي في الطريق باش تبان ليه. وشنو اخر عاوتاني، دابا هذا هو الموتور اخوتي. والحاجة اللي زدت فيها انايا، زدت فيها هاد سميتو هاد ال top case، وزدت فيها حتى سميتو هذا support. support تقامت عليا ب400 درهم زائد top case 400 درهم، هي 800، هي 800 درهم كامل. وبالنسبة للواحد اللي غياخذ هذا الموتور هذا، الموتور زوين بالنسبة لل consommation faible. راه ديك النهار تحركت به سميتو من هنا حتى الخميسات، يعني فيها 84 كيلومتر، كانت لي شي 25 درهم، قسما بالله كانت لي 25 درهم. بالنسبة للموتور، موتور زوين تبارك الله، راه ما عندي ما نقول فيه، راه ضربت تبارك الله، راك شفتو شحال ضربت فيه ديال kilométrage. بالنسبة للطريق راه معاك، ثقيل في الطريق وسميتو ما كيجليسيج. وزدت ليه هاد ال support ديال التليفون الخوت، هاد ال support زوينة، راه دايرة شي 120 درهم عند مال ال pièces ديال الطوموبيلات. الواحد اللي تيقول لك راه ال pièces ديال هاد كيجي موطور راه ما كاينش، راه خوتي راه كاينين ال pièces ديالو راه موجودين. بلا ما نقول راه كاين pièces ديال بينين باش تدخل ديال بينين، لا لا راه كاين pièces ديال كيجي موطو. البنادم كيقلب على ال pièces راه كاين موجود. نبغي نوري حتى المحل، نوري له المحل. وبالنسبة لل freinage راه CBS، راه كتوشي ال frein اللوراني راه كيشد لك القدامي، وكتوشي القدامي راه كيشد لك اللوراني، راه CBS راه كتقسم على 25% الواحد. ايوا هذا هو اللي كاين اخوت. هذا كاك démarre. سمعتو الدقة ديال الماكينة، الماكينة زوينة كتبان دقه عامرة. شو هانشوف حتى ال vibration، شو اسمع الصوت ديال الماكينة كيفاش دايرة. شي كيبان الصوت عامر تبارك الله.